السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي اتم صحة واحسن حال. النهاردة هنعمل مع بعض بسكوت الكوكيز السهل السريع اللي مفيش اسهل منه. الطريقة بتاعتنا النهاردة سهلة وبسيطة جدا، هتعجبكم ان شاء الله. يلا بينا ندخل على الفيديو. بس قبل ما ندخل على الفيديو ونشوف طريقتنا الجميلة السهلة النهاردة، عايزة منكم لايك وشير وسبسكرايب للقناة، واللي اول مرة يشوف قناتي يشترك ويفعل زر الجرس علشان يوصلوا اشعار بكل فيديو جديد احنا بننزله. تعالوا مع بعض نشوف المقادير السهلة البسيطة بتاعتنا. معايا هنا كوبايتين دقيق، في دبانة مضايقاني، كوبايتين دقيق، نص كوبايه سكر، نص كوبايه سمنه، معلقتين كاكاو، معلقه كبيره نشا، وبيضايه، وظرف فانيليا، ومعلقه صغيره ممسوحه بيكنج باودر، علشان انا مش عايزه البسكوت بتاعي يبقى عالي او ينفش في الفرن. خلوا بالكم من الحته دي. معايا اول حاجه شفتوا كده المقادير بتاعتي. يلا بينا بقى نبدا الفيديو. وقبل ما نبدا الفيديو يلا بينا نصلي على الرسول. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. حبايب قلبي، اول حاجه هننزل بقى هنا كوبايه السمنه، نص كوبايه السمنه قصدي، اهي بالشكل ده كده، مش عايزينها سايحه. وكمان هننزل عليها بنص كوبايه السكر. هننزل كل كميه السكر علشان دي مقادير، علشان البسكوت بتاعنا يبقى ايه، مظبوط. بس عشان الكوبايه ممكن تكون مبلوله كده بالظبط. هنبدأ بقى نضرب كل ده مع بعضه، السمنة والسكر هنضربهم كويس جدا. لو انت عايزة تضربيهم في بالمضرب الكهربائي مفيش مشاكل، بس الكمية بسيطة فمش محتاجة ان انا اضربهم بالمضرب. بصوا كده حبايب قلبي، هنقعد نضرب بقى كده كويس جدا بالشكل ده لحد، بصوا الخليط بتاعي ما لونه فتح ازاي، وكمان علشان السكر بتاعي يتنعم خالص. هبدأ انزل بقى هنا في المرحلة دي كده بالبداية بتاعتي. انا واثقه ان البيضه بتاعتي كويسه، اللي مش واثق من البيض بتاعه يختبرها الاول. طبعا طالما نزلت بالبيض هنزل كده بالفانيليا. خليكم معايا خطوه خطوه علشان تشوفوا النتيجه للاخر، تستفيدوا من الفيديو. بصوا بصوا كده حبايب قلبي، ضربت الخليط كويس جدا. هبدا اعمل ايه دلوقتي؟ هنزل بمعلقه النشا كده، وكمان هنزل بمعلقه صغيره ممسوحه بيكنج باودر. زي ما بقول لكم انا مش عايزه البسكوت بتاعي هش قوي عشان ما يفرش في الفرن. اهي معلقه صغيره ممسوحه من البيكنج باودر. هبدا بقى دلوقتي هقلب الخليط كده كويس جدا. انا حطيت النشا ليه والبيكنج باودر هنا علشان خاطر لما احط الدقيق كل المكونات تتجانس مع بعضها، بحس ان الدقيق كله شارب من البيكنج باودر والنشا. بصوا نيجي بقى لتاني حاجه هنا. هبدا دلوقتي هنزل بكميه الدقيق بالشكل ده، هنزل بنصها وهقلب وهرجع تاني انزل بالنص التاني. نستغنى بقى الوقت عن المضرب. اهو بصوا حبايب قلبي كده، هنبدا نقلب كده في الخليط اللي احنا عملناه اهو. هبدأ بقى هنا في المرحلة دي هستغنى عن المعلقة عشان مش عارفة اشوف القوام، وهستعمل ايدي. طبعا دي من العجينة بتاعت البسكوتات، ما بتحتاجش ان هي تتعجن، هي بس هنقلب ونشرب كده الدقيق من الايه الخليط اللي احنا عملناه اللي بالسمنة والسكر بس. بصوا بقى في المرحلة دي، بصوا العجينة بتلزق ازاي. هعمل حاجة دلوقتي، هجيب طبق صغير وهنقص فيه العجينة دي، هقسمها نصين بس، هقلبها بس كويس كده عشان تاخد كمية الدقيق دي كلها. هبدأ هنا اخد ايه بقى،
هقسم العجينه بتاعتي دي نصين عشان هعمل نص بالشوكولاته ونص بالايه، بالفانيليا. اهي يا حبايب قلبي قسمت انا كده العجينه بتاعتي نصين. هحط بقى هنا ايه شويه دقيق كده عشان العجينه ايه تكون مظبوطه معايا اهي. بصوا كده حبايبي، بصوا كده خلاص العجينه بتاعتي بقت كويسه جدا اهي. بس هي ملزقه من ايدي عشان دي ايدي اللي كنت بعجن بيها، لكن دي الايد اللي مش بعجن بيها ما فيهاش اي حاجه. بصوا جميله جدا اهي. لو عملت كده ولقيتها بتشقق يبقى دي العجينه دي لسه عايزه تتخدم تاني، لكن هي ما شققتش يبقى العجينه بتاعتي كويسه. دي بقى اللي بالفانيليا انا هسيبها، ونيجي بقى دلوقتي للعجينه اللي احنا هنعملها بالكاكاو. لاحظوا حبايبي ان انا كان معايا كوبايتين دقيق، وانا استهلكت دلوقتي او خدت كميه دقيق قد ايه بقى، عشان انا بصوا فض دقيق كتير ازاي. يبقى انا كده خدت كوبايه ونص دقيق، ما خدتش الكوبايتين دقيق كلهم. خلاص هنزل بقى هنا بكميه الكاكاو، وهبدا بقى ايه اعجنها كده بالكاكاو اهي حبايبي. بصوا قلبتها كويس جدا بالكاكاو اهي زي ما انتم شايفينها كده. بس انا عشان كده عملت بقى الكاكاو الايد التانيه مش بتلزق. بصوا العجينه حلوه ازاي. هغسل بقى ايدي وهنجيب الصينيه اللي هنشكل فيها وهنشوف ايه الخطوه اللي هنعملها بعد كده. بصوا هنشكل اول حاجه بقى اللي بالفانيليا. انا عايزه الكوكيز بتاعي يكون صغير مش عايزاه كبير. بصوا اهي. هعمل ايه بقى دلوقتي؟ هقوم جايه في الشوكليت شيبس كده واقوم غرزاها، هتطلع بالشكل ده. تك بس عليها شويه كده علشان الشوكليت شيبس يثبت فيها وخلاص اهي. نعمل ايه واحده كمان اهي، والفها كده واجي عند الشوكليت شيبس واقوم ايه مبططاها فيها كده، هتطلع بالشكل ده. انت لو لقيتيها وعايزه تزودي زودي كده بالشكل ده اهو. نعمل واحده كمان اهو، وهنيجي كده ونقوم ايه عاملينها كده مبططينها في الشوكليت شيبس. اسهل طريقه بدل ما تقعدي تحطي واحده واحده، لا خلاص. انا بقى هكمل بقيه اللي بالفانيليا وارجع اعمل معاكم اللي بالشوكولاته. خلصنا كده حبايب قلبي. بصوا اللي بالفانيليا، وهنبدا بقى نعمل اللي بالشوكولاته اهو. نفس اللي عملناه في الفانيليا، بس بثبت بس الشوكليت شيبس كده وهنرصه كده اهو. وهناخد برضو ايه قطعه تاني كده بالشكل ده. اكورها كده عشان ما تفكش مني، وهبدا ايه انزل بيها بقى كده ايه في الشوكليت شيبس تبقى بالشكل ده. وبكده حبايب قلبي خلصنا كميه البسكوت بتاعتنا او الكوكيز السهل السريع بنفس الطريقه ديت وبالشكل ده كده. هندخله بقى الفرن دلوقتي. انا اوريدي مولعه الفرن دلوقتي على درجه حراره 180. البسكوت مش هياخد وقت طويل في الفرن، وان شاء الله اول ما يطلع هنشوف النتيجه مع بعض. خليكم معايا، اوعوا تروحوا في اي حته، وكملوا الفيديو للاخر علشان تستفيدوا منه. خلاص كده حبايب قلبي خلصنا كميه الكوكيز بتاعتنا او البسكوت السريع. عايزه اقول لكم طعمه تحفه. انا طبعا ما استنيتش، دقته اول لما طلع من الفرن كان طعمه خرافه، وريحته عايزه اقول لكم قلب البيت كله. بصوا حبايب قلبي كده، بصوا عامل ازاي. بصوا شايفين طعمه جميل جدا. مش ناشف ولا هو ناعم، وسط. وده طبعا بالنسبه للكميه بتاعتي كميه بسيطه جدا. لو انت عايزه بقى تزودي الكميه ضعف المقادير. وبصوا كمان اللي بالشوكولاته طعمه جميل جدا، وانت بتاكليه كده دايب دوب. عايزه اقول لكم معلقه النشا اللي احنا حطيناها خليته يبقى مقرمش من بره وناعم ودايب دوب من جوه. ازاي مش عارفه، بس جميل جدا. انا جربت معلقه النشا دي في كذا حاجه ولقيتها فعلا هي دي النتيجه بتاعتها. انا ما كنتش مصدقه، بس لما جربتها في المعجنات والبسكوتات لقيتها فعلا بتديني نفس النتيجه. بتخلي الحاجه مقرمشه من بره وناعمه ودايبه دوب من جوه. عايزه اقول لكم سحر. جربوا الطريقه ديت وان شاء الله تعجبكم وتنور رضاكم. ولو عجبتكم طريقتي اضغطوا لي لايك وشير وسبسكرايب للقناه، واللي اول مره يشوف قناتي يشترك ويفعل زر الجرس علشان يوصلوا اشعار بكل فيديو جديد بننزله. استودعكم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.